ورق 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 ورق، هو الحق حورق. فؤاد فؤاد. يا فؤاد. فؤاد، هذا صاحبنا السمك. هاك هاك نبقاي، يمكن وينه هو وينه؟ هاك خوش نبقى. جايب وياه سمك هواي هواي. ايه. مشينا عليه مشينا. بس شنو شرب من عندك؟ ايه. تحس تحسده؟ انا حزنا. كون بعد ما يصير ما يصير. بس دلينا عليه. شنو هو عنده سمك واحنا ما عندنا؟ ما يصير ما يصير. هو شبوط لو بني. ما ادري، ما فتحته. تحسده تحسده يكون تحسده. يلا يلا، وين هو عالجوف؟ ما انا وين لقيته؟ وين شفته؟ وين شفته؟ وين شفته؟ نسيت نسيت. خاف جوا النخلة. ها؟ ايه. انا شنت؟ ايه. نبغى سوى عليك صداع. كنت قاعد. ايه. وصحت علي صحت علي فؤاد. إيه. هو جاني. إيه. نوب راح. بمن حاط السمك؟ قونية بقونية. ايه. بس وين راح ما ادري. هسه شلون؟ انا اقول لك هسه شلون. ايه. نفتر علي البستان كله. إيه. ما نخليه له، ما نخليه ما نخليه. يلا. لازم نحسده. شنو هو؟ لازم نحسده. إيه. هو يصيد واحنا ما نصيد. هو يصيد واحنا ما نصيد. هو عنده سمك واحنا إيه. ما عندنا. ما ادري. شنو هاي؟ نوب حال من وقت حال. جايب وياه قونية كاملة ما سمك. هو قال الله يرزقه واحنا ما الله يرزقنا. اي ما يصير. هاي شلون هاي السالفة؟ يلا. خل نروح نفتر عليه نفتر عليه. يلا. اقول لك حويرك. ها. انا احبك. يلا مشينا عليه مشينا عليه. يلا يلا. وين نلقاه وين نلقاه؟ انت شايفه؟ منا منا منا. منا؟ اوقف. لا لا منا يجوز منا. بدور. منا منا منا. حتى انهدى المتني من الثقل. ولك هذا محيري يشوفني. الله لا يوفقك حوقه. ابويا راح عن السمكات. الله لا يوفقك حروقه. ابويا رجلي انكسرت. شنو هاي؟ ورقة سويت بيه سويت بيه هذا ابو خليته يقلب دقلي. طشر السمك. هو انا انت ما قلت لي قطعان لو سمتي. قطعان، هو ظل فيها قطعان سمتي سويت فيه. والله ضحكتني. انت شي ما تاخذ دفعه؟ هي تشتغل غير هي هاي حرقتها مال النجم انت عطلتها. يا اللي حرقت انا. يا سويت بالعالم انت سويت بالعالم. كانت متكبر على السده تلمع. تلمع انت سويت فيهم سويت فيهم. طوط طوط طوط. اقول لك ورقة انا صاحبك انا صاحبك واحبك. مو تحرقني انا صاحبك صاحبك. لا لا تخاف ما احرقك. احبك احبك. ما احرقك. حلوة حلوة وجهك مقبص. اقول لك حلوة من تحرق العالم تحرق العالم كلش حلوة. اي حلوة اي. خطيه شلون قلب شلون قلب. بعد نخليه ما يصير سمتي. لا بعد شو يصير شو يصير خطيه هسه يظل شهر نايم بالفراش. بعد كم يوم حتى البلا بتطقه بعد نخليه ما يطلع بيه. اقول لك مشتهي نحرق لنا واحد. اللي راضي يحرق لنا واحد. دخلنا روحا منا اكثر منا منا. فوق قلبنا. اي انا ما ارتاحت بعد اريد بعد. كون نحرق البستان كله. السلف السلف كله. حورقه انت ظل هنا انا خل اشمشم. اغف عند الحاصوده هم نحرقها. لا عوفك من الحاسوده عوفك من الحاسوده خلنا نشمشم منا منا ماكو واحد. اجي وياك؟ هسه بعدين بعدين. هسه تعنيك هنا؟ تعنيني تعنيني. يلا راح اسوق البيت انا. لا خليت بيها الروح. وش احسب؟ ولا خليت بيها الروح. شوف قاعد اتفرج قاعد 4 تواير. شوف. قلت انا كان دبابة. شنو هاي؟ الله لا يوفقك حويريقه، لا خليت علي دركثي لا بستان، حرقت انحرق وعينه صايرة كأنها شتاير هذا الروسي بالمكان بالمكان، وز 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 ما ينكض. النوب راسه بويا راسه كأنه جوزة بوه ولا رجليه كأن عوادي المالذان. اخ كون اكضك وياي بوي، شو تكضه؟ هي هم بلوه، خاف تحكي وياه تبتلى على عمرك، يطقك بوحده لو بيحرق حتى البيت، لو يقتل واحد من الفروخ. الله جاب ولك ليش يشحح حويريقه؟ ليش؟ الحقيقة تخيلك الحقيقة حولك احنا مو صحبان. ولك الطقمين هسه دركت الفدوه لك. ولك الطقمين الفروخ فدوه لك، بس لا تحسدني. فدوه رحت لك، فدوه رحت لك، البستان فدوه لك. تخيل ابو التغير اخوي، هسه كل الحكي صدق. انا شاخه وياك، دركت الفدوه لك، الجهال فدوه لك، والبستان وعمامي كلهم فدوه لك. هاي بوسه هاي شاخه وياك، انا صدق كل شيء ما اريد والله، بس كف شرك عني، كل شيء ما اريد منك. شو تريد اخذ؟ شو تريد؟ ها الحلال كله قدامك، بس كف مني بعد اخيك. فدوه رحت لك، ها لا تباوع علي هيك، لا تباوع علي هيك، غمضهن غمضهن، لا تباوع علي هيك، ما اقدر انا. اعمل ها شنو شو بيك؟ شو ضايج؟ هذا نجم صح طقني وضوجني بالبداية، بس بعدين رضاني. اي وترى تسكت له شني؟ لا ما اسكت له. اي راد هم اطق الحركة الحروقيه. اي لا تسكت له، لا تسكت له، شنو ظل يتجاوز. انا له ولو هو لسانه طويل، احنا صح كل شيء ما خلينا عنده، بس بقى عنده لسان طويل، لسان طويل. هذا لسانه هو اللي راح نحرقه. احنا مو كنا ندور على واحد، صحيح. هل الله جاب لنا واحد؟ بس هو ايش بقى عنده؟ ما بقى عنده شيء، لا دركتي لا بيت، ما احترق. لسان بقى عنده لسان، لسان يراد البتره ايش تسوي؟ اي انا غير صار لي ساعة ادور عليك. هذا من ساعة صاحبنا ابو جاسم. ابو جاسم ايش بيه ابو جاسم؟ كنت من يمه. قلت له الله يساعدك، قال انت تخيلك وتخيل الله، انت وحاروقه بس لا تسوي لي شيء. قلت له ما نسوي لك شيء، بس شو تسوي بالمقابل؟ ايش تعطينا؟ قال اغديكم. شغال ذبح هويشه كاملة على مودنا. اي وانا صار لي ساعة ادور عليك. وغدوا لحم وقوزي. اي لحم وقوزي وهذا، بس انت هذا نجم كضاك وسوى بيك هاي السالفة تعبانة. اخرنا. اي غاد نروح لابو جاسم نضربها. هسه شو نسوي؟ تدري شو نسوي؟ شو نسوي؟ نروح نترس بطن، نترس بطنك وبطني. اي هو نضرب. اي ونبراها نروح لهذا نجم، ما نسكت له، ما نسكت له، نجم ما نسكت له. وابو جاسم نطقه؟ لا ما نطقه، ابو جاسم غير عزمنا على غدا، غير على غدا، عزمنا على غدا. اقول لك بالي هذا ابو جاسم خوش زلمة، ما نسوي له شيء، بس هذا نجم اذا نسكت له راح يخلي السلف كله يطاول علينا. احنا عندنا هيبتنا وكرامتنا وشخصيتنا طبعا. ما يصير هذا، ما يصير هذا الحكي. صحيح. شنو هاي؟ منين اجى هذا الحكي؟ منين جاء؟ اقول لك انت ياهو اي يا حاروقي. يلا مشي يدني. اي يلا مشي، خلنا نترس بطننا. يلا. اخ يا فاضي يا اخويا، باوع بعينك شوف. شنو؟ حويريقه هذا، حويريقه ابو البلاوه هذا. بس لا قناص يا قناص، الله وكيلك يجيك بس يسوي لك وز يطيح له خانتين. ودانا جاي يسولف لك علي طرقاع اخويا، طرقاع رجلي كسرها، طرقاع السمكات لحقنا علي انمردها. اخ اخويا لا خلى علي قاع الحلال مرضه وجطره كله. الدركت اللي ذيك شوفها بعينك باع لها حركته كل شيء ما خلى بيها، بس سوى له بمكانها. والبقى الخانتين خايف يطقنا بوحده وزوزيه وهم يطيحنا. دير بالك هو السلف كله صايح منه الغوث. ما يقعد عم، ما يقعد بنادم، ما طوله كأنه خيار سوري ما ينكف. ويا بويه حاروقها حويريقها كأنه قناص، كفيلك الله قناص قناص. مصيبة ما تخلص. شلون نجلي من السلف؟ ويا مشكلة وين ما تروح، شو ظل يشتغل هسه عن بعد. وين يا ابوي مكانك ليزر. ايش فيه؟ فيك نجم ايش فيه؟ شو جاب؟ ها؟ ورقة ها شنو سويت بالسلف؟ ما ظل واحد بالسلف ما حركته. إيه. لا بس بقى واحد. يا هو والله يا بقى هو واحد. انت شنو؟ ولك حويرقه؟ إيه؟ انا صاحبك، احنا غير اتفقنا انا وياك سوا. لا بقيت بس انت. هاي كلها حرقتها. تريد تحرقني حويرقه؟ اي اريد احرقك. ولك انا صاحبك. اي ايش عبالك؟ ها والله ليش حويرقه؟ مدوحس. ولك حويرقه انا صاحبك ليش؟ تقول لي اليتيمة ما انقهر عليك. تحرقني انت بعد ما احكي وياك، انا ما احكي وياك، زعلتني من الله ياك. الله حرق الحاروقية. أنا لك إلا حرقك حرق ولك. أنت فلت من بقيت بس أنت. هاي والله بلو. الحسد ظل ما يشتغل عندي، ما يتفاعل. يعني استوني حسد قلت له واحد ماكو، سويت له الحركة الحاروقيه ماكو، شو ذيك الايام يشتغل. وش اسوي؟ احسد احسد ما احسد، احسد ما احسد، احسد ما احسد، احسد ما احسد. هاولك بعدك بمكانك؟ ايه عم اللعب ناور متطور. عرفتني لو ما عرفتني؟ شو ما عرفتك، بس متغير لابس ماركة ولك فاشل. صدقت بنفسك، حسبالك انت تحسد. ترى انا اللي كنت احسد. بس ردت اختبر قدراتي بيك يا فاشل. الحمد لله والشكر، فتحت مكتب مال حسد والفلوس الزينة، ذيك الفلوس. هاي انت الفقر، فقر فتحت لك مكتب، راسك كنا لهانه، صرت احسن من يمي وانا بقى هذا حالي. ظل يا عمي لعب ملابس زينة وهاي، وانا هاي مشخمه علي. ظل بسوالفك هاي التعبانة، ظل. يعني خليت السلف ياخذون علي غير نظره، شكليتها براسي. اوه شوف درت علي، درت علي. خلنا نرجع بمكان احسن لي. ولك هذا ترى هو اللي يحسد مو انا. هل اقول الحسد مالي ما يشتغل؟ خلاهم كلهم ياخذون علي غير نظره، عبالهم انا احسدهم. يا التكبه نجيب وفواز، اهم شيء ما طحت بيه. يقول خير من الله. وين الخير؟ هو غير حسد، هو غير كله حرام. يبي يسوي حلال. شلون افهم الناس هسه؟ شلون افهمهم هسه انا ما احسد؟ شلون؟